الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. وبعد، الزواج بالإكراه أو الزواج الجبري أو القهري هي مسميات لنوع من الزيجات تقوم على المصالح أو القبلية أو يحكمها الإرث أو المال بصفة عامة. ورغم أننا في عصر العولمة والانفتاح على العالم، ما زلنا في عالمنا الثالث متمسكين ببعض العادات والتقاليد التي هي في كثير من الأحيان مخالفة للشريعة الإسلامية. فاستبداد الولي باختيار الزوج وانفراده بالعقد جناية على المرأة واستهانة بعواطفها وأحاسيسها، فلا يجوز إكراه المرأة على الزواج ممن لا ترغب من الزواج منه، وإذا أكرهها على النكاح فلا يصح هذا الزواج، وقد رده النبي صلى الله عليه وسلم. فزواج البنت برضاها واختيارها، لما رواه مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تنكح الأيم حتى تستأمر، ولا تنكح البكر حتى تستأذن. قالوا: يا رسول الله، كيف إذنها؟ قال: أن تسكت. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السيب أحق بنفسها من وليها، والبكر تستأمر وإذنها سكوتها. وروى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل زوج ابنته دون أن يستشيرها: أشيروا على النساء في أنفسهن. فيجب احترام رأي المرأة عند الزواج، ولا بد من موافقتها عليه، إما بالقول من السيب وإما بالسكوت من البكر. وقد رد النبي صلى الله عليه وسلم الأمر إلى من زوجت بغير رضاها، إن شاءت أمضت وإن شاءت رفضت، كما روى البخاري عن خنساء بنت خدام أن أباها زوجها وهي كارهة وكانت سيبا، فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فرد نكاحها. وفي السنن أن جارية بكرا أتت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت أن أباها زوجها وهي كارهة، فخيرها النبي صلى الله عليه وسلم، يعني جعل لها الخيار في إمضاء هذا الزواج أو فسخه. وروي أن رجلا زوج ابنته بغير استشارتها، فشكت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: إن أبي زوجني من ابن أخيه ليرفع بي خسيسته. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الأمر إليها، فلما رأت ذلك قالت: أجزت ما صنع أبي، ولكن أردت أن أعلم النساء أنه ليس للآباء من الأمر شيء. فالحاصل أن المرأة لا تزوج إلا بإذنها، فكون أمها أو أخيها يجبرها على الزواج ممن لا ترضيه ولا ترضى به زوجا، هذا لا يجوز. هذا والله أعلى وأعلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.